يا أهلاً وسهلاً. اليوم رح نتكلم عن موضوع مهم جداً وشاغل بال الكثيرين هالأيام، وهو تأشيرة الزيارة العائلية للسعودية. في كلام كثير وإشاعات منتشرة، لكن اليوم رح نوضح الصورة كاملة ونحط النقاط على الحروف. خلونا نستعرض بسرعة خريطة طريقنا اليوم. رح نبدأ بآخر الأخبار وبعدها ندخل في المشاكل التقنية اللي تواجه البعض ونتكلم عن حقيقة الإشاعات، والأهم رح نكشف سبب رفض طلبات التمديد ونعطي نصايح عشان نتجنبه، وفي الأخير رح نطل على المستقبل. يلا نبدأ. طيب، الوضع الحالي في أواخر يناير 2026 يقول إن في ضجة كبيرة وتحديات تقنية كثيرة تواجه اللي يقدمون على التأشيرة. لا تشيلون هم، في الدقائق الجاية رح نفصل كل شيء ونوضح أي نقطة غامضة. أول مشكلة كبيرة واللي سببت إحباط للكثيرين هي موضوع تعديل الطلب على منصة إنجاز. يعني بعد ما الواحد يقدم الطلب يكتشف إنه ما يقدر يعدل أي معلومة فيه. وهذا هو السؤال اللي يتكرر كل يوم: ليش الطلب معلق وما يتحدث على المنصة؟ سؤال محبط فعلاً ويسبب قلق كبير. لكن الشيء المثير للاهتمام والمريح في نفس الوقت هو أن الحل صدقوني بسيط جداً، 3 خطوات بس، وأي شخص يقدر يسويها بنفسه بدون ما يحتاج يدفع ريال واحد لأي مكتب خدمات. طيب، خلونا نشرح الخطوات هذه بالتفصيل. ممكن تغيير المتصفح أو مسح الكاش يحل المشكلة، لكن الخطوة الحاسمة واللي أغلب الوقت تزبط هي تغيير كلمة المرور. تعرفون ليش؟ لأن هذه الحركة كأنها تسوي ريفرش أو إعادة تنشيط للنظام وتجبره يحدث بيانات الحساب، وبكذا يسمح بالدخول وتعديل الطلب. والحين ننتقل للقلق الثاني الكبير، وهو الإشاعة اللي تقول إن التقديم على تأشيرات الزيارة رح يوقف مع دخول شهر رمضان. خلينا نشوف وش القصة بالضبط. عشان نفهم الحقيقة، ما في أفضل من الأرقام والتواريخ، هي اللي رح تكشف لنا كل شيء، لأنها ببساطة ما تكذب. إذن النقطة الأساسية هنا هي أننا لازم نفصل بين الكلام اللي نسمعه وبين الحقائق الملموسة اللي نقدر نتأكد منها على أرض الواقع. وهذا هو الدليل القاطع. تأشيرة صدرت قبل أيام قليلة وصلاحيتها للدخول مستمرة إلى ما بعد بداية رمضان المتوقعة. هذا المثال البسيط ينسف إشاعة الإيقاف تماماً. والآن وصلنا لواحدة من أهم المعلومات اللي رح تسمعونها اليوم. السؤال هو: ليش كثير من طلبات تمديد الزيارة العائلية قاعدة تترفض؟ خلونا نسأل السؤال بشكل مباشر. وش هو السبب الحقيقي، السبب الرسمي اللي يخلي طلبات التمديد تترفض ويسبب إحباط كبير للناس؟ الجواب بشكل مفاجئ بسيط جداً، لكن كثيراً من الناس ما ينتبهون له. السبب كله يتعلق بصلاحية جواز سفر الزائر نفسه. يعني الموضوع مو بس إن الجواز يكون ساري وقت تقديم الطلب، النظام يشوف قدام إذا كانت فترة التمديد اللي طالبينها رح تدخل في الشهور الأخيرة من صلاحية الجواز، الطلب رح يترفض تلقائياً. هذه نقطة فنية دقيقة جداً، لكنها هي سبب الرفض في حالات كتيرة. طيب، دام عرفنا السبب الرئيسي للرفض، كيف نضمن إنه طلب التمديد الجاي يتقبل؟ الموضوع بسيط، خلونا نشوف قائمة تحقق من 3 خطوات. هذه هي الثلاثية الذهبية لنجاح التمديد. أولاً، صلاحية إقامة المستضيف. ثانياً، التأمين الطبي للزائر يكون مربوقاً صح. وثالثاً وهو الأهم، التوقيت. التقديم لازم يكون في آخر أسبوع من صلاحية التأشيرة، لا يوم قبل ولا يوم بعد. هذه هي مفاتيح النجاح. وفي الختام، خلونا نلخص الوضع الحالي ونشوف وش ممكن نتوقع في المستقبل القريب. الخبر المطمئن هو أنه على الرغم من كل الإشاعات والمشاكل التقنية البسيطة، النظام شغال. التأشيرات قاعدة تصدر والتمديدات تتم الموافقة عليها للي مستوفي الشروط. لكن هنا النقطة التي لازم ننتبه لها للمستقبل. القلق الحقيقي مو من إيقاف التأشيرات، لا، القلق الأكبر هو احتمالية تغيير السياسات وتقليص مدة الإقامة المسموح فيها مع كل تأشيرة. وهذا يتركنا مع سؤال مهم للتفكير: بما أن التأشيرات اليوم مفتوحة بنفس الشروط السخية الحالية، يمكن هذا هو أفضل وقت للتقديم والتحرك قبل ما تتغير القوانين المتعلقة بمدة الإقامة.